أتباعك الغر الكرام ومن عدا منهاجهم فمشوه منبوذ. نظم القريب بمدح غيرك نقده، نظم القريب بمدح غيرك نقده زيف، ونظم مديحك الإبريز. والله باسم الصمد رب العرش والبرايا، صلوا على رسول الله محمد. باسم الصمد رب العرش والبرايا ابدي قصيدي طيب مدح وثنايا. الله الله بالمصطفى راعي المجد والهداية، بالمصطفى راعي المجد والهداية، وحظى بقصد البيت كمل ولا عاز. هادي الملا قبل آدم وحواء نوره وشعاعه فوق الأفلاك ضوى. والله مختار للعز والمجد والمروة وغير الحدود المنتهى قط ما جاز. من الصمد محفوظ بايات نصره، والكون امسى زينته وتاج فخره، والنصر حلفه والبدر شح بدره. والنصر حلفه والبدر شح بدره، وجه الحوى كل المفاخر والاعزاز. والله صفين صفه للهدى والشرك صف، عتبه وشيبه والوليد الحتف لف، حمزه وعبيده وحيدره والعلم رف. النصر إلهم بالحرايب والبراز، حمزة أسد الله ورسوله بالحروب. رسول الله طه النبي أحمد. حمزة أسد الله ورسوله بالحروب، نار وعبيدة بين الأبطال مهيوب. صور مداح والمرتضى حامل حمادة حي البوب، والمرتضى حامي الحمادة حي البوب، هدم الباطل شيد الحق بالجراس. عمروا دين الحق بالاسمر والابيض، والله عمروا دين الحق بالاسمر والابيض، ولهم فخر شامخ فوق الانوار المض. والودهم للظن قلبي يتمرر، والودهم للظن قلبي يتمرر، واللي بقلبه ودادهم بالنصر فاز.
اسرعوا جدوا بالمسير الصاحب الوجه المنير، اسرعوا جدوا بالمسير الصاحب الوجه المنير، غير ابد ماكو مجير بيوم ما ينفع ندم المشارق والهدى صلوا على رسول الله طه النبي احمد. لولاك ما امتازت بنو ياسين بالسير جدوا واسرعوا نصيحة من عندي اسمعوا، شهادة يما ودعوا يا مرسل الخير الأمم وصف النبي طه الرسول قبل شكوثر حير عضول بوصفه كل من نظام شيلون البوعد جبدي انفطر جدوب ابقى اصطبر من الصبر صبر العدم شيلوا شيلوا يا سيدي كسرتي جبل وصل يا منيتي اجبر يا سيدي كسرتي مولاي زادت علتي من الصبر صبر عدم وترضى عن ابي بكر وعمر يا ربي على خير البشر وترضى عن ابي بكر وعمر اقتدي بعثمان سحر المصطفى جامع القران حقا ذو الوفا
أنفاق المال وبالأجر كتابا شوفا كان الفضل للناس غطا يا ربي على خير البشر وترضى على ذي الفقر وعمر في علي أكمل الدين على أحسن الأوصاف وانزاح البلاء اسمه مشتهر بين الملا يا شجاعا كان للعلم باحا يا ربي على خير البشر وترضى على ذي ذكر وعمر تدري ما الفاروق ماذا قد عمل شيد الدين وبالحكم عدل قال قولوني إذا في زلل واسألوني ما عليكم من حذر يا ربي على خير البشر وترضى على ذي ذكر وعمر جار سلمان ونادى هانبان ثوبك الزائد من أين أتاك قال ثوبانا أنا وابن اشتراك طال ثوبي ثوب ابني قد قصر يا ربي على خير البشر وترضى على ذي ذكر وعمر جاء في إحدى الليالي في طريق فرأى أيتام في بيت عتيق حمل السمن إليهم والدقيق وما